السلام عليكم ورحمة الله. جوجل شيت يعتبر أداة مهمة جدا، وملايين من المستخدمين يستخدمونها للعمل على مختلف المشاريع. يمكنك باستخدام جوجل شيت العمل على الكثير من المشاريع وإدارة الكثير من المشاريع، لكن هناك بعض الأمور التي يمكنك القيام بها من أجل جعل عملية استخدام جوجل شيت أسهل بكثير. على سبيل المثال، مثلا لدي هذا الملف، هذا الجدول فيه الكثير من البيانات. عندما مثلا سأقوم بالنزول من أجل قراءة محتوى هذا الجدول أو هذا الملف، سنلاحظ الآن أنه عندما نزلنا أكثر تصبح عملية قراءة محتوى هذا الملف صعبة. لماذا؟ لأن الرأس الذي يحتوي على العناوين يختفي عندما نقوم بالنزول، وبالتالي يصعب علينا معرفة ما الذي تمثله هذه الأعمدة. بالتالي سيكون من الجيد أن نقوم بتثبيت هذا الصف بحيث يسهل علينا قراءة محتوى هذه الأعمدة. للقيام بهذا الأمر بسيط جدا. سنلاحظ هنا هذا الخط الرمادي، هناك خطين، هناك هذا الخط الخاص بالصفوف وخط خاص بالأعمدة. عندما سنؤشر على هذا الخط الخاص بالصفوف سيتضح أنه يمكننا تحريكه، وهذا الذي سنقوم به. إذن سنقوم بأن نقرأ على هذا الشكل ثم نحركه أسفل هذا الصف الذي نريد تثبيته. الآن لاحظ ماذا سيحصل عندما سنقوم بالنزول. سنلاحظ أن هذا الصف الخاص بالعناوين أصبح مثبت، بالتالي يسهل علينا قراءة محتوى هذا الجدول. يمكنك أن تقوم بنفس الشيء مع الأعمدة. مثلا أريد تثبيت هذا العمود، ببساطة قم بالتأشير فوق هذا الخط الرمادي على هذا الشكل ثم السحب، وعلى هذا الشكل الآن لدينا عمود وصف مثبتين على هذا الشكل. وكما نلاحظ يمكننا قراءة المحتوى بسهولة أكثر، حتى لو كان لدينا عدد كبير من الصفوف. إذا كانت هذه فقط إشارة بسيطة جدا يمكن أن تسهل عليك استخدام جوجل شيت. إذا كان هذا هو الشرح. شكرا لكم.